الشيء اللي أنا بتعرض له هي المضايقات، وفي نوع من أنواع التريقة يعني دائما، يعني كيف أنت مهتم في القطط، مهتم في ليش ما تهتم في البني آدمين، ليش ما إيش هتستفيد، روح ربي أرانب من الشغلات هذه، يعني عرفت كيف، روح ربي إشي يتاكل. فهذه الثقافة لازم احنا نحولها من الشعب الفلسطيني انه يهتم يعني في انه في القط والحيوانات الأليفة. انا ابني هيو، والحمد لله عايشين انا والبسس مع بعض أسرة واحدة. وانا بشكر طبعا كمان اولادي وزوجتي انهم يعني بيشاركوا الحيوانات قوت يومهم، والتكلفة اللي احنا بنعيشها هاي يعني تكلفة كتيرة بالنسبة إلي كمستأجر، بالنسبة إلي كشخص مش موظف، ما فيش دعم أو حالات.